شلون سوى. صار، جيب له واحده، جيب له، خلينا نشيك لي اياه. المن هاي؟ هاي لك، هاي محرك مال كي، زين مال كيلو مال بعيره. جيب له مال ستوته، جيب مال ستوته، هاي مال ستوته تدلل، بس خلينا نشيك لي لما نخلي يطلع مينا قوس. هاي 1 2 7 9، الهدية 10 وتستاهل. okay حبي، تصوير على الباكيت، ما تتذبل الباكيت. تليفوني بيها، بس تدق باليد، ممنوع ممنوع ممنوع. بس معلش تشتغل، انتبه عليه. هذا الاول، وين الاول؟ هذا الاول، هذا من الرقايق. شنو الرقايق؟ اللي هي رقايق البتية ليس طلع 6 كيلو 100 سنة ما طلع. هذا بيحق من زلاطيه، كثره، سرعه، تقنيه، تتهم العين. ما حلوة ولا مو حلوه؟ الملم مو احلى واكثر واسرع من السكينة مالتها المو طبيعيه. وصلت الفكرة لو ما وصلت؟ بعد شلون design حلو، كثرة بعد كثره، يعني كيف اسبوع زين لو مو زين؟ شوف البتية ليس، هذا شيء طلع ليس. هذا المكاين مالته الايطالية بملايين طلعها. حلوة ولا مو حلوة الرقايق مال ليس؟ بعد في واحد محترق، قصة واحدة ومسطح واحد، تدي مال ريوب يشتغل، تدي مال تمسي يشتغل، تدي مال شمس بالزيت، تبقى السوالف، تبقى المواد النشويه النشويه. ثاني المقطاع المتموجه في سكينة جوا تخبر، هاي مال اصابع العجوز الجديد. تريد ناعم، الناعم يتكسر، تريد خشن ما يتكسر، تقطع كبار بالسكين. بعد كده شلون كانت حلوة وحلوه ولا مو حلوه؟ حتى مقلي يخبط التقلاع، هاي يسموها الفرايز. حلوة ولا مو حلوة الفرايز؟ ثاني اصابع، هاي اصابع عندك خشن، هذا الخشن، عندك ناعم، هذا ناعم، ناعم خشن، هذا الخشن مال الزلاطه او مال الشيبس الجديد المزمز. حلوة ولا مو حلوة التقنيه؟ طلع 6 كيلو 100 سنة ما طلع. زلاطيات، لفات، مطاعم، هاي مال الزلاطه. تشتغل المراة وهي مغمضه. هذا عندكم علي عوبه عجوز تكل هذا يا لعبي، هذا دواعي الناعم مع الناعم. هذا مال كبه مال تحشي مال مربيات، مربى جزر، حلاوة جزر مال البرياني، لان الجزر يصير اطعم واحلى من الشعرية بالبرياني.